السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mira Nasrur, chemistry teacher. Our topic today, free question, buffer solution part 3. Question number 1. What is the combination of substances will give a buffered solution that has a pH of 5.505? Assume each pair of substances is dissolved in 5 liters of water. Kb for NH3, Kb for C5H5N, and the choices. Let's start solving this. نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدأ حل المسألة. The buffer solution its pH 5.05 is acidic, so we must use C5H5NHCl and C5H5N. المعادلة الايكوليبريم بتاعي قدامي. هنطبق هندرسون هايزنبرج ايكويشن. يبقى البي اتش بيساوي ايه؟ بي كي اي زائد لوج الكونسنتريشن بتاع البيز على الكونسنتريشن بتاع الاسيد. يبقى انا دلوقتي هعوض بالبي اتش بالقيمه اللي مديها لي، وهعوض بالبي كي اي اللي هي ناقص لوج الفاليو اللي هو مديها لي زائد اللوج البيز الكونسنتريشن اوف بيز على كونسنتريشن اوف اسيد. يبقى ده الكونسنتريشن المطلوب ان انا احققه في المساله، وده قيمه لوج الفاليو دي. نبدا نشوف بقيه المساله. يبقى انا عندي دلوقتي الكونسنتريشن بتاع البيز على الكونسنتريشن بتاع الاسيد بيساوي 10 باور الفاليو اللي طلعت نيجاتيف 0.18. هبدا دلوقتي اعملها بالاله الحاسبه تطلع بقيمتها 0.66. طيب انا دلوقتي عندي الكونسنتريشن من المساله اللي هو مديها لي. الكونسنتريشن بتاع السي 5 اتش 5 ان بكام؟ بيساوي نمبر اوف مولز اوفر فوليوم باي لتر، يبقى بيساوي 1 اوفر 5 يساوي 0.2 مولر. طب الكونسنتريشن بقى بتاع الاسيد نمبر اوف مولز اوفر فوليوم باللتر، يبقى 1.5 اوفر 5 جيف 0.3 مولر. يبقى في تشويس سي لو حسبنا الكونسنتريشن اوف بيز اوفر كونسنتريشن اوف اسيد هيطلع 0.2 اوفر 0.3 يطلع 0.66، وده الفاليو اللي انا عاوزاه، ده اللي بيحقق لي البي اتش المطلوبه اللي انا عاوزاه. في التشويس دي بيقول لي ايه؟ الكونسنتريشن بتاع البيز على الكونسنتريشن اوف اسيد هيبقى 0.3 اوفر 0.2. طبعا ده هيدي لي 1.5 وده الاختيار الخاطئ. يبقى النهايه ان انا هختار التشويس سي، ودي اللي بتحقق لي المطلوب من المساله. المسألة التانية اللي معانا بتقول ايه؟ Suppose a buffer solution is made from formic acid HCHO2 and sodium formate NaHCO2. What is the net ionic equation for the reaction that occur when a small amount of hydrochloric acid is added to the buffer؟ يبقى انا دلوقتي عندي البفر عبارة عن weak acid والكونجيجيت بيس بتاعته، هحط عليه دلوقتي ايه؟ strong acid. هل يا ترى ايه اللي هيحدث؟ يلا اما نشوف ايه اللي هيحصل. يبقى انا دلوقتي ايه اللي معايا في السولوشن؟ اللي معايا في السولوشن HCHO2 وعندي NaCHO2 ومعايا سترونج اسيد اللي هو الHCl. دلوقتي هنبدأ نشوف ايه اللي هيحدث للسبيشيز دي جوه السولوشن. قالك ال HCHO2 بلس H2O هيحصل له ديسوشيشن، هيتفاعل مع الميه ويتكون الهيدرينيوم ايون لان هو ويك اسيد، ويديني الايون بتاعه كونجيجيت بيس بتاعته اللي هي CHO2 نيجاتيف ايون. طب ال NaCHO2 اللي هي الكونجيجيت بيز الموجوده، قال لك ديسوشيشن وتديني Na بوزيتيف ايون زائد CHO2 نيجاتيف ايون. قال لك طب ال HCl، قال لك ده سترونج اسيد كومبليت ديسوشيشن هيديني الهيدرينيوم ايون والكلورين ايون. يبقى ايه مجموعه الايونز اللي موجوده معايا في السولوشن؟ مجموعه الايونز عباره عن الهيدرينيوم ايون والCHO2 نيجاتيف ايون مع ال Na بوزيتيف ايون والكلورين نيجاتيف ايون. طيب ال Na بوزيتيف ايون والكلورين نيجاتيف ايون لو حصل بينهم تفاعل هيكونوا ايه؟ هيكونوا ايونيك سولت كومبليت ديسوشيشن، يبقى هيرجع يتفكك تاني. يبقى ال Na بوزيتيف ايون والكلورين نيجاتيف ايون يعتبروا سبكتاتور ايونز دونت انتر ذا كيميكال رياكشن. يبقى مين في السولوشن؟ يبقى الهيدرينيوم ايون والCHO2 نيجاتيف ايون، دول اللي هيحدث بينهم تفاعل ويتكون عندي ال HCHO2 بلس H2O. يبقى ده اللي هيتكون في السولوشن اللي معايا، واللي تشويس بتاعي هيبقى E. السؤال اللي عليه الدور بيقول ايه؟ Suppose a buffer solution is made from formic acid and sodium formate. What is the net ionic equation for the reaction that occur when a small amount of sodium hydroxide is added to the buffer؟
يبقى السؤال ده زي السؤال اللي قبله بالظبط، بس السؤال المره اللي فاتت احنا كان حاطينا HCl سترونج اسيد، المره دي حط لي صوديوم هيدروكسيد سترونج بيز. يا ترى هيكون ايه الاختلاف في السؤال ده عن اللي قبله؟ يبقى after adding NaOH what is the species inside the solution؟ قال لك formic acid sodium formate and sodium hydroxide. طيب الفورميك اسيد هيحصل له ايه؟ قال لك react with water forming hydronium ion زائد formate ion. طيب الصوديوم فورميت قال لك dissociate into Na positive ion and formate ion. طب وال NaOH قال لك the strong base complete dissociation into positive sodium ion and negative hydroxide ion. طيب ايه اللي هيحدث دلوقتي في الرياكشن اللي هيتم؟ قال لك الهيدرونيوم ايون react with OH negative ion hydroxyl ion to give 2H2O molecule. طيب يبقى ايه دلوقتي؟ هتبقى عندي الفورميك اسيد بلس ال OH نيجاتيف ايون هيديني ايه؟ H2O بلس CHO2 نيجاتيف ايون. يبقى الاختيار سي هو الاختيار الصحيح. السؤال عليه الدور بيقول a weak acid HF is in a solution with dissolved sodium fluoride NaF. If HCl is added, which ion will react with the extra hydrogen ion from the HCl to keep the pH from change؟ بديني الاختيارات. ايه اللي موجود في السولوشن دلوقتي؟ قال لك HF ده weak acid partially dissociation give small amount of hydrogen ion زائد فلورين ion. طب ال NaF ده قال لك الكونجيوجيت بيز بتاعته هيديني Na positive ion بلس F negative ion. طب ال HCl قال لك the strong acid give a large amount of hydrogen ion بلس كلورين ion. طب مين اللي هيتم التفاعل ما بينه دلوقتي؟ قال لك الهيدروجين ion اللي resulted from the dissociation of HCl react completely with F negative ion to form HF بلس H2. يبقى الكوركت تشويس اللي انا هختاره هيكون سي. اخر سؤال معانا النهارده بيقول ايه؟ which of the following is true for buffer solution؟ choice A the solution resist change in its concentration of hydrogen ion. الجملة طبعا صحيحة. نروح للجملة B the solution will not change its pH very much even if a concentrated acid is added. برضو الجملة دي صح. The solution will not change its pH very much even if a strong base is added. برضو الجملة دي صح. Number D any hydrogen ion will react with a conjugate base of a weak acid already in solution. الجملة دي صح. يبقى كل الجمل اللي فاتت صحيحة. يبقى الإجابة اللي هختارها all of these اللي هي التشويس E. At the end thank you and goodbye.